اعزائي الكرام. واجي بعدا. ويلي ويلي. تحياتي وتحياتي. اعزائي الكرام، اعزائاتي الكرام، جماهيرنا الغفيره اللي شبعت حريره ودارت لنا 1000 like و1000 l'abonné وطلعت لنا التاشيره، جيناكم بواحد ال vlog اللي غادي يلخص لكم اجواء تاع العيد. نحن على ابواب مقربة من العيد ونهاية رمضان الكريم اللي كتشوفوا درنا لكم بزاف الفيديوهات اللي كتزيد تحفزنا. بهذوك like و abonné ديالكم زيدوا تعاونوا معنا، حيت جايينكم بشي j'espère وشي حاجة تتمناوها، تنتمناو تنال الاعجاب ديالكم اللي غادي نديروا مجهود وغادي نقربوكم من كيفاش يدوز العيد في مدينة مراكش العتيقة، وغادي تعرفوا الحقيقة. وما تنساوش قال لكم عمر بصيله، ديروا ليه abonné بنقطة وفاصله باش تكون الرسالة واصله. و comme l'habitude ديروا، قال لكم عمر like، ديروا ليه like دابا دابا دابا. حنا ما بيناش اللي غسل لينا الاواني، بينا اللي دعمنا ب like في 3 ثواني دابا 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 دابا. ونتمنى تكون عجباتكم présentation، وهادشي كامل ما يضيع على باش يحيدوا لكم 2 دراهم من l'essence من station وعشراننا بلاكم تلبسوا المليح وما تلبسوش l'imitation. و tout simplement كتهمنا غير هذيك like و abonné باش نعاودو نزيدوكم محتوى في المستوى. ياك au départ تنقول لكم هاد رمضان دايز مكسيري علاق. يلا سيروا دابا شدوا ال service عند الحلاق وصحاب المصيبة، نقص عليكم من هذيك الترتيبه ولا عليه الدريات زوينين ومسلوطين، ماشي خسر على راسو فلوس ويدير البروتي. وهذا الشيء ماشي اشهار لا publicité لشي ماركة، هذا الشيء تنحفزوكم باش تشريو الموديل وتشريو سلعه تواركا، شريو original، شريو ال original ماشي l'imitation والمدرح. وماشي هذا الكلام راه الحقيقة، ماشي كلام مفرح. بحال دابا انا اللي دور لي الحلاق صاحبي وقال لي ولاد الدنيا تتبان لي مزروبه، اتصل بيا وقال لي شد النوبة. علاش نتوما اللي تتصاحب كراع تيكتروا الجناوه؟ تا باقي العيد 3 ايام عاد كلشي بيحسنوا، حسنوا معنا ديما. بعدا حنا تنهناو براسنا وتنحسنوا نهار في السيمانة، حسنوا معنا ديما نتوما حتى النهار الاخراني عاد شادين ال service والزكار والتحكار. ما كاينش. واللي محير لك راسك هو نهار العيد الكوافوره مدخله زرقاء بزرقاء والحلاق ولا بالورقة، station زادوا عندنا في l'essence 2 دراهم ما خلاونا باش نشريو الوالدة المرقه. هادشي كي ما تيجيبش الحرقة. يلا سير عند ربي الملقى. ويلي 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 لا مول المصبانه تاع مول المصبانه قال لك مول المصبانه تيبان ليه ال client بحال البطانة. ربنا اخويا هو الزحام واش مخشي في شي واش يوم الحساب اصاحبي العرق والنهار زرق ومخشيين كلشي وحتى هو ال prix ما نهضروش في الثمن، تلقاه بحال هكا تيهز هذيك نتاع المصلوح وكلشي مطروح، تيهزها تيديرها تعاود تيديرها تعاود تيديرها. عباد الله 5000 ولا 6000 البشر وتا في 2 متر مزاحمه. اتقوا الله اتقوا الله. شوفوا ننصحكم بالمليح. وكاع شوف كاع اللي بتشري السياطه وبتشري مدرح وبتشري السياطه ويسدوا عليها الخياطة. اللي ما باش تمشي تكسى عند الخياط ما عندك ما دير بمول الصبانه. المهم الصبانه تيشريو غير مدرح. وتحياتي وتحياتي. واجي بعدا داك مول الحوايج، هذاك مول الحوايج تيقول لك localisation وهذا واجي عندي وعندي الرخا وهذا والبوتيك وال téléboutique ولا في جيبك يديك والله تيديك تيقول لك هادي هي ب 99 درهم، هادي الصنداره هي ب 99 وقول 100. طفل ملي يقول التمر يقول اللي يقول الزمر يقول التمر، هي ب 99 درهم. وهاد الجلابه هادي اختي qualité وهذا هي ب 105، هي 149 درهم، 149 درهم. وهادي هي ب 99 درهم. وهاد localisation فين تجي عندنا وتنصحك باش تقداو فين توصل تيهبط عليك بالمقده وتا هو فيه ال service. مالكم يا خويا على هادشي؟ مالكم واش هذا العيد هذا هو العيد هو اللي بيكون في الحياة صافي؟ راه عيد تابع عيد يجي رمضان مشى عيد كبير وتستمر الحياة وتستمر الحياة. شوف اخويا بالنسبة اللي بيت تيكالا حوايج الدراري وبيت تكسي راسك وبيت عنا براسك، شد اخويا داكشي بيزيدو عليك واحد 70 درهم وطلع لكازا الدار البيضاء. تحياتي للدار البيضاء والله ما تقنا لك المصيده. 1500 درهم هنا باش تشري لك 2 لبيسات بيت تمشي بيت تجيب طون تاع الحوايج. كسي مراتك بيت تهلا في مراتك حتى هي واحد 1000 درهم وسير ديها للقريعه جيب ليها المليح. ملي تكسي مرتك من القريعه تولي تصنت لك وتولي مطيع. فهم راسك الفاهم يفهم. وسير انت يتنزل عليك سير المحاميد وسير ليا لدوار العسكر والله وليدي تتنكر والله وليدي تتساس وما يكون ويقول لك ما يكون عندك بس دابا دار لك ما بعجاوه. يا الحرامية تنقول لك سير لبيت هنا براسك، راسك يقول لك شد واحد دير سي كونسيكونس وشد واحد البيت غادي توصل وغادي تقتصد على جيبك. الادخار، سياسة التخطيط، دير التخطيط. باش. باش تقتصدوا وتخلي واحد الرزق عندك. ماشي انت تمشي عندك 2000 درهم هي اللي صورتي في هذاك الشهر تاع رمضان، بغيتي تمشي بغيتي تحطها. خدم عقلك، خدم عقلك، وياك من الصابه، وياك من الصابه، وياك اللي تيديروا طابة، اللي تيكاليو وتيديروا طابة. وحنا في هذه المناسبة، هذا ال fête تاع العيد، هذا ال fête هذا راه ماشي عيد تكسي الدراري، راه غير من باب الفرحة، هي يوم فرح، يوم فرح ودايز. نتوما تتقبضوا من واحد المعنى اخر. العيد الصغير، العيد الصغير خصني تين عليه الشعب هذه الفكرة هذه، خصني نكسي وخصني نشري ونكسي المراة، وهذا راه عيد الفطر، واحد الجزاء حط الله تعالى على هذه الشعيرة الرمضانية، تتكون في واحد الابتلاء من الله عز وجل، وكيجازيك وكتجي وكتخلص كتفطر صافي. شريو الحلوة غالية، شريو هذاك الشيء غالي، فهمتي؟ شريو المسمن غالي. واش بغيتي صاحبي الحوايج اللي ما عندك، الحوايج عندك تاكل، ما عندكش ما تاكلش. شريتي لوليداتي الحوايج ما شريتيهمش، لا نوصل انا وياك المحاكم. هادشي الطاقة والله. شوف اللي عنده مرات وما والدش الدراري، انا ننصحكم واحد النصيحة. شوف الا ما عندكش شافك الله، شد ليها الجلابه اللي شريتي ليها داك العام، صلحها، في كاين المشكل. الا ضعفت عليها زيد فيها شوية تاع الثوب تولي évasée وتجيها مع الهندام ديالها صافي. طوالت زيد ليها الزيادة من تحت، شري لها شي vamos ولا شي لعبه وسترو ما ستر الله. ما ملي والد الدراري بزاف ما قدرتش تكسيهم ولا والدهم، راه هذا اللي خدم la raison، la raison طانطو الشي طانطو كي قالنيتش خدمو، خدم الطانطو عشير، خدم الطانطو ولا تقول عليك المراة وليتي بلانطو. هذه هي الفكرة اللي بغيت نوصل لكم انا. ونهضروا على واحد النقطة اخرى، هي انه كاين اللي تيبيع ذاته، الله يستر بلا ما نتعمقوا في هادشي، كيتيبيع كلوه على باش يشري الحلوة، هذيك الحلوة العيد. تحياتي للناس اكادير، تحياتي لعيالات اكادير اللي تيخدموا، معروفة هذه الناحية بهذه الحلوة، هي اللي كيجيبوها لاصحاب مراكش، اصحاب الدار البيضاء، لجميع انحاء المملكة المغربية، تيستوردوا الحلوة تاع العيد الصغير من هذا المكان هذا. مثلا انا كتجيني مزيانه ونقيه وفيها واحد المذاق في شكل وواحد الرونق وواحد الجمالية وواحد الاضفاء تزيدوا على هاد العواشر هادو. بالنسبة للثمن قبل، ماشي نهضر زعما انا كصفتي حازق ولا تنهضر باسم الشعب، اسم المقارنة، الثمن مزيان، يستطيع اي مواطن يشري هذيك الحلوة ب 50 درهم. في الايام الاخرى تيجي كاين لي طولانتي زعما تمشي حتى الاخر تشريها ب 600 و 800، راه ما فيهاش اشكال زوينين. كل انسانه وكل بنت كانت، حيت العيالات اللي عزيزه عليهم الحلوة، الرجال راه غير اتاي وتيضرب السلسي نهار العيد، تكون المتناول، تعجبها واحد الشكل، تعجبها الحلوة الشوكولاط، تعجبها هذيك المكوكه، تعجبها هذيك اللي فيها الكوكو، انا ما نعرفش السمية تاع الحلوة، المهم تعجبها داك الشيء، كي تعجبها ال rose، كي تعجبها الحلوة. اغلبية البنات اللي تيشريو تتمشي اخويا تتشري كيلو ب 50 درهم، مزيان، ولكن تيبقى تيعجبها واحد الشكل. البنات انا قصة عقلية وادي، تيبقى عاجبها واحد الشكل اخر. انا نعطيكم الحل تاعكم، شري كيلو ب 50 درهم وسي عند مول الحلوة الاخر اللي حدا عجبك هذاك الشكل، قولي ليه بشحال الحلوة، يقول لي 50 درهم، قولي لي ماشي نكثر عليكم انا تنحمقكم في الفيديو، ديروا لي like، ديروا abonner. بعد الفاصل نواصل. تتمشي هذاك الشكل مثلا عجبتك هذيك تاع الشكل، تعجبني انا هذيك المحنشه، تنقول ليه كنشري كيلو د الحلوة تنخبيه، تنمشي عند اخر تنقول ليه شحال هاد الحلوة، تيقول لي 50 درهم، تنقول ليه بيداير هاد المحنشه بوحدها، تيقول لي ربعه منها بشحال، تيقول لي 300، تنعطيه 500، تنقول ليه عبر لي 500، تنزيدوها الفرنك وتيفوات ليا الرابع. وفاش تنجي تلقى انا هذاك الشيء اللي بيت العيد، تلقى هذاك الشكل اللي عجبني هو الكثير، تنحطو تنزوقو تنجي عليه السلوفان وتنرتاح. اما المشكل هو هذوك هذيك هي حلوة مدرحه، هذيك هي حلوة موسخه، هذيك هذه مصاوبينها الشلوح وكاع اللي صاوبوها الشلوح، زوينة بحال السفينة نوح ما فيها ما تلوح، تيقادو المليح. تحياتي للناس تاع اكادير، انا ماشي منافق، تحياتي للناس تاع اكادير اللي تيديروا واحد المجهود وتيوجدوا لنا هذه الحلوة هذه في العيد الكبير. بعد الفاصل نواصل. راه ليك هاد الحلوات المراكشيين استفدنا منكم، راه هي في درب ضباسي تدوز تيبقى عاطيك الروح تاع اللوز، ما تلقى منين دوز، الروح اللوز، الروح اللوز تشريها شوف شحال الكيلو 3400 تشريها، فيها سمعتي اش قلت لك، فيها الروح اللوز ماشي الحلوات اللوز، كذوب الروح اللوز. شريتها وطريت هذاك العام، من شري هذا العام شريت كيلو ب 3400، انا هذيك 3400 بنزيد عليها 80 درهم وبنشري 5 كيلو تاع الحلوة ناكل فيها حتى الخمس عيد وقزي فيه واحد غاية. وتنحمدوا ربي وتنشكروا على هاد الاواخر هادي اللي ولينا تنشوفوا الاعياد بحال هاد الطينه وفي هاد المستوى، والناس كاع كاسية ولادها، يا اللي عنده يا اللي ما عندوش، وكاينين شي خزانات كيتقادوا les traiteurs تاع اي ناحية كيجيبوا كيقادوا صالون، كيقادو صالون في شي قنت طبيعة الحال مع الرخصة ولا كلشي مزير. تحياتي للسلطه. تيقادوه وكيصوروا، كيجيبوا العودان، كل واحد اش كيجيب حسب المجهود ديالو. كيصور البنات، كيفرح بهم، كيجيبوا لهم البيسات، كيتزوقوا. كتجي الام كتسولها بشحال كتصور، تيقول لها التصويره ب 20 درهم والحنه ب 10 دراهم، وهذا المهم واحد 50 درهم ولا 60 درهم وتتفرحي بوليداتك. ماشي كي كنا حنا تيطلقوا وليداتهم نهار العيد، تشوف غير الاختطاف والاختفاء ولا. تحياتي للسلطة اللي قايمة بالمجهودات وغادي في طور الانجاز والتقدم. هذا الشيء هذا. ورمضان الحمد لله راه داز واحد الاجواء، داز باختصار شديد. اذا نعم داز واحد الاجواء اللي مزيانه، والحلقات هي باردة والخير موجود. غير هو هاد مضيق هرمز هو اللي شقى على عباد الله. هاد 2 دراهم l'essence هي اكثر حاجة عشنا في هذا الشهر هذا. المهم كانت الشتاء، خير ربي موجود. الاثمنه ديك اللي بات خلعنا وبات برزتنا في مخنا، هذيك اللي تتقلي لنا بها السم شوميشه، ماتيشه ماتيشه دازت في 7 دراهم اللور. الحمد لله داك العام 10 دراهم، 12 درهم، وطلعت الناس في الراس. من داك العام راه تيقرنصوا في اخنوش، قال لك تديروا السميده السميده. المهم فرحات لنا الكبيده، دازنا داك الشيء زويان والحمد لله فيه البركة. هاد رمضان الا بغيت نقول في حقه شي كلمه، رمضان البركه. ما صور بنادم بزاف، ما صور بنادم والو، جا في الوسطية والاعتدال، كلشي الحمد لله عنده البركة باش يقضي ويفرح وليداتو ولا يفرح والديه. وحنا على ابواب النهاية ديالو الحمد لله. حنا درنا لكم هاد ال présentation، قدمنا لكم على اهم المحاور واهم les chapitres اللي بينا نعيشوكم ولا تشوفوا معنا في هاد الايام هادي تاع العيد بالتحديد. ملي غادي نشوفوا نقوموا بمجهود، نمشيو نصلى في سيدي يوسف بن علي، وغادي نصليو ان شاء الله. الله يتقبل منا ومنكم صيامكم وصلاتكم وعواشر مباركه. وغادي نمشيو هاد الحلوة هادي اللي هضرنا عليها، غادي نشوفوا المكان ديالها وهاد الامكنة تاع التصوير حتى هي، نشوفوا البنات كيفاش كيلبسوا، كيفاش كيتصوروا. وبطبيعة الحال غادي ناخذوا l'autorisation من عند الجهات المختصة. الا بطبيعة الحال الا حتى نتوما درتوا لي abonner، غادي نكون انا عند كلمتي. درتوا لي abonner وطلعتوني ل 200 abonnés فهاد الترفيه هادي اللي انا محتاجها. وهذا الشيء كامل كي comme l'habitude تقول لكم عمر بصيله، ديروا abonner بنقطة فاصلة وعمروا لي جيبي باش نمشي ندير لكم فيديوهات في اصيلة والمغرب كامل. الله يجزي الخير.